مما دعت الحاجة إلى مدارسة مثل هذه الرسالة الحملات الظالمة الجائرة التي يتعرض لها السلفيون عموما في هذه البلاد، وشيخ الدعوة السلفية فيها خصوصا العلامة محمد علي فركوس حفظه الله تبارك وتعالى. فكان لزاما مدارسة ما خطته أنامله في هذا الباب حتى نظهر حقيقة منهج الشيخ حفظه الله تبارك وتعالى، وهو معروف معلوم، لكن أراد الشانئون والمناوئون تغطية المنهج السلفي العلمي الأثري للشيخ فركوس حفظه الله تبارك وتعالى بشيء من الترهات. فمن حقه علينا أن نذب عنه، ولا أفضل من مدارسة رسائله وإظهار عقيدته ومنهجه والتي خطها ببنانه، جزاه الله خيرا عن هذه الدعوة السلفية. وأيضا من أسباب مدارسة مثل هذه الرسائل ما أصبحنا نراه مما لا أجد لها تسمية غير الجنون، والجنون فنون، من تبرئة رؤوس الخوارج من التكفير، ومن اتهام رؤوس السلفيين بالخروج، وهذا لا نجد له تأويلا إلا أن صاحبه إما أنه أصيب بدعوة صادقة وسهم من سهام الليل، أو أنها آثار من آثار التعرض للحم المسموم، فإن لحوم العلماء مسمومة وسنة الله في منتقصيهم معلومة، ومن تعرض لهم بالسلب أصابه الله قبل موته بموت القلب، أو أنهم أصيبوا بالضلال عياذا بالله كما قال حذيفة، فأصبحوا ينكرون ما كانوا يعرفون ويعرفون ما كانوا ينكرون. فأصبح بعض المحرفين المخرفين يصفون تاج رؤوسهم بالأمس برأس التكفير، ويبرئون رأس التكفير من التكفير. والعجب العجاب الذي يذهب باللب واللباب أن يقول هذا القول من كان يحسب رأسا في هذه الدعوة، ويستشهد ويوافقه على ذلك بعض من يحضر مجالسه فيقول وافقني عمر. وأسأل الله ألا يكون عمر الذي في ذهني الآن. فأصبح يبرئ رأس التكفير في هذه البلاد وهو الخرجي علي بالحاج، يبرئه من التكفير، فيقول هو فقط معروف بالإنكار العلني. ومن كان بالأمس تاج رأسه به ريحانة وطنه يسمه بالخروج، وكما أسلفت لكم الجنون فنون. ولهذا ينبغي للمسلم وللسلف أن يضبط مثل هذه المسائل مع هذه الحملات على هذه الدعوة السلفية المباركة وأصولها وعلى علمائها. وقبل الولوج في والبداءة في رسالة الشيخ حفظه الله، أقرأ لكم فقط ما قاءه البارحة هذا المحرف حتى تعلموا أن الأمر يعني أصبح إلى الجنون، أقرب منه إلى الجنون، حيث قال ولبئس ما قال: إذا كان السمع والطاعة، هو كتبها اللذين، وهذا خطأ كما تعلمون، وهذا لا ينجو من تحريف في كتاب الله فضلا على
عن اللغة العربية المسكينة. قال: إذا كان السمع والطاعة اللذين أمرنا بهما هو الطاغوت عند القوم يعني عند السلفيين، وهذا من الظلم بمكان، فإن أهل السنة والجماعة يثبتون السمع والطاعة لولاة أمورهم كما سيأتي معنا في هذه الرسالة في غير معصية الله عز وجل. قال: فالخروج والتكفير هو التوحيد، إنها والله السنوات الخداعات. نعم، صدق وهو كذوب. السنوات الخداعات حين يصير علي بالحاج رأس التكفير بريئا من التكفير، ومحمد علي فركوس مظهر مذهب السلف في هذه الديار هو من التكفيريين. قال: إنها والله السنوات الخداعات وإلى الله المشتكى، فاحذروا هذا الشر وحذروا منه ولا تسكتوا كما يسكت المخذلة اللئام الذين يخشون الخلق ولا يخشون خالقهم ويظنون أنهم على شيء كسراب يحسبه الآية كسراب بقيعة يحسبه الظمآن الآية. نعم، نحن لا نسكت وسنذب عن شيخنا وعن دعوتنا، ولله الحمد والمنة بما فتح الله عز وجل به علينا وبعلم علمائنا بإذن الله عز وجل.